دنج بعد، دنج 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 بعد. ايه هيك يا عافية. شلون يجبرنا بوسه؟ باع شلون هي؟ لك شني هاي؟ ذباحه. لك شني هاي؟ لك ما تستطالع. بس ليش تضرب؟ طالع على ابوك، طالع على ابوك. عوف هاي. يلا خلها زينك. يلا مو بس دا اسمع صوت مال المقص، شو وقت تقص؟ ولك ابن الحلاق الزين يطقطق بالمقص زين، افهمها الهاي. يلا طقطق. يلا مو انا ما حكيت لك ابني حمندش مو جدك قبل 30 سنة كان أحسن حلاق في بغداد. كان مساعد حلاق وليس حلاق. وليس حلاق؟ نعم. تحكيها بالفصحى؟ نعم. ومنو قال لك وليس حلاق؟ أنت قلت. أني؟ إيه. شو وقت لك؟ منو قاعد من فوق السطح وصارت بيك جلطة؟ إيه؟ تتذكر ايش قلت؟ ايش قلت؟ أولاً إيه؟ كنت تحد مقاصة بالرصيف. هاي أولاً، وثانياً؟ ثانياً كان يكفخ بيك أبو المحل كل ما يضوج. أويلي، وثالثاً؟ كان يضربك كلات. بس كلات؟ بس كلات. هاي كلهن ثاني يعني حكيتهن؟ كلهن كتيتهن. اسمع، دير بالك هاي الشغلات تحكيها لأحد. فهمت؟ ليش ما احكيها؟ لك عيب يفضحوني، لا تحكيها. لا احكيها. ولا دينار انطيك. انا احكيها. سرك كبير. عافية عافية جدو عافية. باوع اني تباوع هنا هنا. ايه. اني ايه. راح افتح محل. ايه. زين؟ ايه. واكتب المحل باسمك. ايش قلت؟ الله. إيه. سوي لي القصة مال كريستيانو. مو تدلل. وعلى كيفك. مو تدلل. يلا الله، قد علاقتك حلوة. لحظة لحظة. طق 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 طق. لحظة. طق طق طق. يلا يلا. الله. شوف شلون نزلت. اي وين هي؟ شوف. الله. شوف اللوك، شوف شوف. الله. اكو حلاق هيك يسوي؟ وين؟ انت احسن حلاق بالعالم. زين خذ اللوخ. يلا. خذ خذ خذ. الله. غير حلو. عوفني اتمرن. دنج. يلا. قدراني. لك بابا بابا دا اتمرن. اتمرن ما طول المحل باسمي. يلا كمل كمل. امتفل. مو حاطين ان انا بخاخ، شكو حاطين؟ لك اني ابقى افهمك، انت شو راح تصير حلاق؟ ابني الحلاق الزين ما يبخبخ بالبخاخ. لعد بيش يبخبخ؟ هيك. الله. يلا يلا يلا. دير بالك. الله شلون صار شعرك؟ شلون؟ كلها ساعة زمان ويصير تمام. هم قام يطقطق. انت حلاق طقطوقد يلا. لك ترى ما اكتب المحل باسمك، افتهمت؟ يا معود حتى المحل بعد ما اريده، بس خلص. اخلص اخلص ابني اخلص. مو قلت لك دا اتمرن يا وليدي. شوف هاي. هو ما تأذيت؟ لا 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 يلا. يلا. انت وين تروح؟ يعني بس تطلع وين تريد؟ مو عقروك ده ينتظرني بالباب غير. شو تسوي بعقروك؟ اشتغل وياه. بالعمالة؟ طبعا، حتى اصرف على ابوي. تصرف على ابوك؟ ايه. هاي ابوك هو اللي قال لك. لا. يريد يخليك تسيب بالشوارع. انا اريد اشتغل وحدي. والمحل؟ حتى المحل بعد ما اريده. ولك تعال، عندش؟ لك تعال. تريدها لو لا؟ اريدها. اوف وياي. ولك تعال، لك بقت بخه واحدة. ما اريدها. نص بخه. خليها لك. ربع بخه. خلي تفيدك. تعال على ابوك. ايه عقروك. مرحبا خالة. هلا عقروك، خير ايش رايد؟ وصلنا للبيت لو حمندش بعده ما جاي. ايه وانت شو تريد من حمندش؟ حمندش صار له شهر دا يتوسل بي عم يشتغل ويانا عمال على البناء. صدق؟ عزل عزاك حمندش، تريد تشتغل بالبناء من وراي؟ يابا السلام عليكم. وعليكم السلام. هلا بعقروك. تعال شوف خير. شوف ابنك نايم ورجليك بالشمس. خير سوى حمندش؟ يريد يشتغل بالبناء. ويا من؟ ويا عقروك. ليش انت عقروك بعدك تشتغل بالبناء؟ يا عم. ما شاء الله، ايش قد يحسبوا لك؟ 25,000. قليلة. اي انا هم اقول هالشكل قليلة، تعب البناء. زين قول لي الخلفة ايش قد ياخذ؟ خير من الله. ايش قد؟ ياخذ 75,000. 75 زين، 75؟ زين اقول لك عقروك تقدر تزحلقه وانا اطلع بداله ب 50,000 واطلعك انت وياي هم اعطيك 30 بدال 25، ايش قلت؟ يا عم اعتبرها تزحلق. ما شاء الله راسا اسرع من المسج، زعلقه، ذولا جيل هالوقت ما عندهم كلمة. اذا على باكر، ترى انا عصب بالشغل، ابويا ما اعرفه، مو تقول صديق ابني، ترى ايدي والفاس واجيبه بالقصة، زين عيني؟ ماكو ثلاثيا وفاسه. زين انتوا هسه وين تشتغلون؟ يعني نشتغل عند ابو عضد القصاب. يما ابو عضد القصاب، تكملوا له البناء مالته. ايه بدنا نكمل بناء المخزن والمحل الجديد. خوش، يعني شغلتين. ايه زين يما ابو عضد. ابو عضد زين ترى، مو؟ ايات. ايه ها. تريد تورطنا ويا ابو عضد؟ ما لك علاقة، ما لك علاقة. ابو عضد باكر عليها، انا راح اطلع زحلق هذا ونكمل الشغل، زين؟ يلا حبيبي، ومو تنسى اريد همه بالشغل، ما اريد ترى سخيت، ما عندي يما ارحميني. يلا. هاي يا عمو صايرين. عافية. الله وياك. مع السلامة. هلا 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 بالبطل. شنو زحلقه؟ شنو تشتغل؟ هذا ابو عضد، انت تريد تورطنا وياه، انت تعرف بالبناء؟ بابا شرد للبناء. واي لك بابا، هي خابطه مالش بنته، العمال راح يجيبوها، انا ما لي علاقة، يجيبوها يحطوا لي على الطابوق، انا بجلس اجي اصف الطابوق، وش ادقدق عليه شوية بالشمشه وجقارتي هنا. بدايتي بس يراد لي شنو؟ يراد لي شمشه وفاسه وشاهول وخيط، ذني مين ادبر؟ غير اروح للمسطره واجيب لك العدة كلها. عزيل عزاك حمندش، كم مرة اقول لك لا تروح للمسطر؟ اجرهن. ايجار. إيه طبعاً. عافية عافية، اذا تروح لي للمسطر وتدبر لي اياهن، شمشه، تدلل. فاسه، شاهول، خيط، طاسه، تدلل. قبان، لاني كلهن نجيب لي اياهن. تدلل، او لا تدلل. تنسى تدبر لي بطريقة شراويه، شماغ، وباكيت جقاير. okay. تريد تدخن؟ لك بابا الخلفة لازم هنا ما يدخن، تلقين هاي الصفحة كلها صفرة، شواربه نص صفر ونص بيضة، وهذا الخلفة، لا. وما يدخن الجقاره، يبقى بس التتن، هيك حطب. ايه يلا خشوا هناك، ليش يا وليدي؟ أياد. يابا. اياد ما يصير، يعني هاي انت بعدك ما مشتغل تريد تدخن، اي من تشتغل شو تسوي؟ تشرب عرق؟ لك بابا هاي عدة الشغل لازم اجيبها، هسه انا شلون بالله افهمها؟ تعال فهموا لي اياها، انت ايش بيك انت؟ لا تلحي، انت لا توقفي عاروضه، هاي شغله وعلى باب الله ورد اطلع اشوف رزقي. صدق يعني كذي. برستيجنا ما يسمح ان تشرب جقاره. الله. لك وينك حمندش؟ ابويا جا الطاقوق. تعال تعال، هذا ابنك كتل. شنو علاقت له؟ اقول لك ها. شنو هالشعر هذا؟ خله وازنه اشيل لك هذا. هسه دعوفنا من الشعر، تعال فهم بنتك. ايش بيها؟ اكو خلفه مال بناء. إيه. ما يدخن. ايه اكو. شفت؟ اكو. إيه. وين يابا اكو؟ بالصين. خلفي من بناء. انت مو صوتك، صوتك سالتك. ايه يابا خلي في ايدك الصين، عبالي انا في ايدك. بس فيدني. لا هيك مو يمك. لا. تعرفين حبيبتي هاي المقاولة اللي اقول لك عليها هسه راح اطلع لها. اي. هاي البناية اللي مكلفيني بها 5 طوابق. هاي ربحها بالقليل 150,000 إلى 200,000. 200,000؟ مو دينار. دولار. 200 وش قد راح اذباني بيها؟ راح اذب بيها 20,000 دولار. اني ومو من خير خومك شيء. اني اعتذر جدا. اي مو يمك. خلفاتي يدخنون. بس شنو من رخصك؟ طبعا راح يعطوني 20,000، راس مالها 20,000 اربح 200,000. لا تقشمر على بابا. 20,000 شنو؟ دولار. موجودات؟ ايش بيهن؟ يجي ايش قد يجيبن؟ يجيبن 200,000. 200,000 20,000 200,000. راح يجيب لي انا ابو سلام. لا عوفك من ابو سلام. لا عيني لا. هي مو عمارة واحدة. 3 تقعدوا لي بيهن. يا انا اصير شريكك. طبعا العمارة الثالثة مو 4 طوابق. لا شنو؟ 20 طابق. 20 طابق. وبها مصعد. ومصعد طبعا بها مصعد عندك زحف؟ لا مو انا مصعد لاول مرة يدخل. أنا بس يصعد ما ينزل. شلون؟ لان اول مرة مو يصعد؟ إيه؟ يبقون فوق بالشقه. شو اللزوم بالاحبال؟ لا ما حد ينزل لان الشقة كلش شرفها وحلوه، ايش عنده نازل الى ان يموت. قول هاي ب 20,000. طبعا. انا اشاركك. ابو سلام هسه يجي. هسه انا ادفع. هسه ابو سلام قنع ابو كاظم شو اقول له؟ ادفع 30. لا ما اقدر انا من طاح حكاية ما اقدر. 40. خاف يجي ابو جبار فشله من عنده. 50 كافي بلا ابو جبار انا شو احكي وياه؟ اجى ابو داوود. روح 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 روح. ليش ترى لك جيم؟ هلا يا ابو جبار. انا اجيب. وين تجيب؟ انا اجيب. بهي ليش تريد تورط بابا؟ ها؟ برستيجك يقبلك تورط هالرجال؟ اولا مو برستيجي طايح حظه، انا اسب ابوك. يابا هاي 30,000 دولار ها عيوني، أنا ما أمن بأي واحد بس بيك أأمن، و20,000 دولار يجن. شنو ايش تشوف؟ ناشونال جيوغرافي. شنو؟ جغرافيا؟ لا، هاي القناة شوي تطلع مرات على البناء، شغلات بناء ما بناء. إيه، تحكي على ذول المقاولين. دائما يطلعون البنايات مال هاي. شوف العمارة. ايش بيها؟ هاي انا مسوي. انت؟ ايش وقت؟ ايش وقت؟ ما ادري. صيح بوجهي عمي، هاي فلوسك، رحم الله والديك، ما محتاجك ترى. ما يرجعن. شو وقت بوجهي؟ العفو، يعني شو وقت؟ شو وقت انت؟ مو كل شيء احكي اسرار مهنة يا عمي. اسرار مهنه. شوف خلص هذا البرنامج، هسه طلعون عالم الحي. باوع. شنو؟ شوف، باوع باوع. شكو؟ هاي شنو؟ شنو هاي؟ هذا هاي ثور. اي لا، اللي وراه اللي وراه. اللي وراه شنو؟ غزال. شنو؟ ذاك ذاك. شنو هو؟ ذاك ذاك هسه. وينه؟ ورا الغزال. ورا الغزال شنو؟ اسد؟ لا، الحمار الوحشي. شبيه؟ امباني؟ يا انت تصنف علي؟ شنو العاد؟ فلوسك يا عمي عمي شبيه؟ شنو؟ يابا. خير. اريد اطلع روتانا زمان. افلام؟ ايه قديمه، اريد اسوي بناية ابيض واسود. بناية ابيض واسود؟ إيه. انت راح تخبرني ابني اكو بناية اسود وابيض؟ يما اريد اسويها رخيصة. انت ايش تخربط؟ عمي ما يعجبك الله ومحمد. انا اخربط، بس عندي سؤال. ايه. انت قلت لي راح ابني عمارة كبيرة، صح؟ إيه. وبيها الاف، اذن العشرة يجيب ما ادري ايش قد، اذن 30 راح اجيب لك 50، بس انا كاتني تقول بيها مصعد، إيه. الناس تصعد صح؟ ايه. وما تنزل. ما تنزل. لا شنو يبقون معلقين فوق؟ شلون ما ينزلون؟ شلون يروحون للدوام؟ يعني اكذب؟ مو بس شلون؟ شنو؟ اقمع سعودي ما يرجعن، ها؟ ما احكي، انت تفضل لي، يا الله. هذا المصعد ما اقدر احكي لك. قاعدين طبعا. ليش؟ قاعدين. شنو؟ مرحبا، مساء الخير، الله يساعدهم. شنو هاي؟ هي هاي قلت لك عليها. شو ما حد يرد السلام؟ يجي يوم اخليكم تاخذون موعد حتى تسلمون علي. الله يساعدهم. عمو شغلة المصعد. اي. ليش ما احكي لك اياها؟ ليش؟ لان هاي اول مرة تجربة يسووها بالعالم. اي. اي مال المصعد يصعد بعد ما ينزل، ومن نحكيها خاف الطش. شو الطش؟ الطش مال الحمام يسبحون به. ها لك ايدك. ايه ولك؟ ان شاء الله. لك سعودي؟ باي العطلات. انا ايش قلت لك؟ ايش قلت لي؟ منا وغادي اذا تجيب تايرات وتصلح هنا بالبيت ارقعك براجدي، اسوي لك رقعه. ترقعني؟ طبعا. لك بابا هن بنشرين، قلت اسوي واحد هسه وواحد اسوي على فيلم السهرة. ماكو شغل هنا. ما شاء الله العالم تكرز حب على فيلم السهرة، تاكل شيبس، انت ترقع شوابه. احسن من العطاله بطاله وصاير خلفه مال نوم. قوم اغثك. لا هي ساعتها ورزع طوط وغلط. استاذ اياد. استاذ اياد؟ ما يعرف ما يعرف. استاذ اياد؟ استاذك واستاذ ابوك. لا مو استاذي. مش تخربط خلفه لك عمك اياد. إيه؟ مو بس خلفه. مقاول لك يبني عمارة بها مصعد، المصعد يصعد بعد ما ينزل. طبعا لازم طلع له ورث الاستاذ ومكتوب بالوصية راح يصير مقاول. لا تزعل لا تزعل ارجوك. عم اخذ فلوسك الظاهر انت يا اقمع سعد وابو سعد انا ياهم مالتي. مو انت شوف. لا تزعل لا تزعل لا تزعل. تظل على البنات خلي في دمك التايرات. احسن من العطاله بطاله. اقول لك استاذ اياد ممكن نشغل هذا ويانا؟ لا مو وصيت على شمشه ما احتاج. لا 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 ما اشتغل، لا تتوسط ولا هم يحزنون. ما اشتغل اني، عندي شغل خير من الله، واصل لقوقة راسي. يعني معناته ما عندك شغل؟ لا عندي. لان لقوقة راسك يعني هنا. مو على اساس تسوي بناتشر مال دبابات. يقول لك هو بايسكل 26. 26؟ هاي اسرار المحل تتسرب، لو اعرف من دا يطلع اسرار المحل كان ارتاحيت. اسمع هذا اخونا صغير. حتى البام مالك ولادي. ولادي هذا تنفخ بيه نفاخات لك شبابه. هذا مال نفاخات. نفاخات. خلينا بشغلنا خلينا بشغلنا. تدري مرة عمو سويت عمارة ايه هوائية مو بناء نفخ. لا تزعل لا تزعل لا تزعل. هاي شلون؟ ما تاخذ فلوسك ترى دمرتني. يابا والله ما يرجعن. يابا عندنا مشاريع. مشاريع عندكم. انطيتك 30,000 هسه وراح اجيب 20,000. 30,000. لك بابا انا هسه جوا ايدي بالمجار. إي. 10,000 دولار تحتاجوها؟ اقول له منين؟ 10,000؟ إيه. منين؟ لا هو انا اقول لك بين فترة وفترة يخمط. يخمط وانا اتهم هذا حمندش. انا شايفك، شايف فلوسك، انا ما ابوك، فهمت ولا لا؟ كله بشدي وبتعبي. عمي عياد. عمي. اقدر اسال شو؟ تفضل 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 تفضل. صغير. اي تفضل. اقدر؟ راح تبط عيني. لا. اسال. سلامة عينك، خلني شغله ويانا. والله لو ما تتوسل يا عمي هاي لخاطرك. إيه. يا جيب ال 10,000 مالتك وتعال. ما اشتغل انا، ما اشتغل. باوعش، جيب الباسكل مالك. إيه. واطلع ويانا باكر الصبح. اي. وهناك اصلح البايسكل؟ طبعا. فكرة عظيمة جهنميه. اي. قوم. شنو؟ ما بيها حيله. شنو؟ تعال ابوس راسك، فكرة مال حلاق. يبوس راسي؟ لا لا لا، بس انا ما راح ادخله بهاي العمارة. اي ها. راح ادخله عندي مقاوله مال صبه، لان شكول الصبه. ماشي. يلا يلا، جابوا عضد جابوا عضد، همه همه، ومثل ما علمتكم مو تفشلوني. صار استاذي. ومثل ما قلت لكم. ايه. الخبط اريد اكون خوش خبط. صار استاذي. تحطون يا هلا يا اهلا وسهلا، هلا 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 بابا عبيد، يا مرحبا، هلا العمي. عقروق هواي مدحلي بيك، يقول بشتغل بسور الطين العظيم. سور الطين بابا، مو سور الطين، اسمه جدار برلين بسور الصين. قبل عود هو يعرفه يكحلها عماها. فكه فكه ابو عبد. عمي كلنا نفس الشيء، المهم النية. اي والله المهم النية، وانت نيتك صافية لان انا الخلفة مالتك، بس شلون راح ابني لك محل؟ هيا هيا، جبت لك احسن عمال ببغداد. شوف هذا اختصاص لبخ يعني number 1، عندك هنا اختصاص ثلاثة وكسر يعني number 1. يلا ان شاء الله. وانا بعد ما يحتاج اشرح لك، بس ما قلت لي ابو عضد المحل شلون رايده؟ سفري، شنو شلون رايده؟ علي من الخليل الجمخانه وعلي يسرى الباب. علي يمنا جامخانه وعلي يسرى الباب. هاي ما تطول بيدي 3 ساعات، واحتمال ساعتين انفض انفض. تدلل تدلل. عموما إيه؟ اني متواعد على هاي اشتريها بسعر زين، ادعوا لي بلكي تصير من نصيبي. والله ابو عضيد هي كلها بالقسمة والنصيب، بس لا يطلع ابن عمها وينهي عليها. هذا ابن عم ثور يخوف. اضحك ها. عموما انا رايح اشتريها، بس اذا تريد اخطب لك اياها ما عندي مانع. ان شاء الله تصير من نصيبك يا رب، ان شاء الله الهاشه تصير من نصيبك، بس لا يطلع الحليب مالها طوز، شلون بعدي؟ الله كريم الله كريم. يلا موفق موفق. ادعوا لي. هاشة الخير ان شاء الله. اودعناكم. يلا ابوي. اقول هاي الهاشه بس لا رايدها ويا هذا اللي بصفة. انت شلون تحكي هذا الحكي؟ ها؟ الا ايش تترزل؟ قلت لك الزم لسانك. الله وياك الله وياك الله وياك ابو عبد، الله وياك. اخ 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 يا يابا يا ابويا يا ابويا، اطلع من هدومي. لك هذا يقول لي تزوج الهاشه، ابن الطحش يريد يزوجني هاشه، لا والنبي يخوفني، شايل له سكينة ام الياي خله بعزامه. ام الياي؟ هو انت ياي جاي تقلد عليه شايل طبر، تريد تهنبل علي؟ ولك لو ثارمك هنا وين اوديك؟ كان سواه كباب، هذا قصاب ابو عضد بعد. تفضل شوف منو جاك، استاذ عقروق. هلا عقروق صديقي. ايش؟ ايش كم كيس نفتح الخبطه استاذي؟ ها؟ ايش كم كيس نفتح الخبطه؟ حباب عقروق، انا بعد ما احتاجك، روح خليني اشتاق لك، bye bye. يلا. شنو شنو شنو؟ شنو شنو شنو؟ مثل ما قلت لك. بس هذا مو اتفاقنا، انت اتفقت وياي ازحلق الخلفة انا خالتك سويت. حلو، وانت عربانه بسرعة تدعبل، ومثل ما سرحت الخلفة مالك القديم احتمال لي هم تسرحني، انت ما عندك كلمة ومو ثقة وما احتاجك، وش تريد؟ يعني صارت؟ ايه هيك صارت. يعني صارت يعني؟ طبعا بسيطة. أنا ترى خلي بالخلفه. لا ما ندمك. شنك؟ يندمني ابو السيتا فيتا. يلا كل واحد يشوف شغله. صار استاذي. استاذي انت شو تريد نسوي هسه؟ انت خليك على الخبط مال شبنتو. صار استاذي. وسعودي عيني انت على الطابوق. ناوشني طابوق. صار استاذ. وجدكم وين؟ وين الشفيه؟ هلا هلا يسخت. شو ساكت اليوم؟ ذب على الصامت. اليوم جدي صايم عن الكلام ما يحكي. تدري ليش صايم؟ ليش؟ حتى ما يقول لي استاذي، انا عارفه، دنغوم. يلا عيني. اليوم شلون اريد اسوي له اياه محل؟ شلون؟ راح اسوي لها بي 4 حياطين. لا وداعتك واسوي له بي سقف لان عزيز علي. هذا اكبر بنا ما يسوي. طبعا. يلا عيني ناوشوني. يلا. هاك يابا. شمر لي طابوقه. لا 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 والدك. هسه خل نشوف. هنا شوي شوي، اوقف عليك هناك هناك، اي بالوسط. تعال هنا. كافي كافي. عافية عافية عافية. هاي شو اسوي جدي؟ ايش بيك دا اخبط؟ هاي خبطه لو امن الخبطه مال الشعر. دي يلا بسرعة مو استاذ راح يصيح علي. واسفه عليك سرمد، واسفه عليك، لك اني حلاق، حلاق 30 سنة، وهاي الخبطه لا تختلف، لا تختلف عن خبطه الصبغ، لان هاي تعجن. تعجن اي مو هي تمن. دي يلا مو بسرعة يموتني كتل استاذي يلا. استاذي؟ صيح لاستاذي؟ لك اني ابو الفلوس، اني ابو المشروع، هاي العمارة راح تكمل صدقني، يعني طابوقه ما انطيك بيها، روح انت محروم، محروم من كل شيء. لا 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 انت استاذ، انت استاذ ونص، يعني هذا كله لك؟ طبعا. تعطيني شقه؟ طبعا. يلا يلا. لا تكبر راسه. طبعا. انا استاذك. يلا يلا. هذا وين جدك؟ وين هذا مشعل؟ صار استاذي. اخبط لا تعطلنا. صار لك ساعة تفيك. يلا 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 مشعل. يلا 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 بسرعة بسرعة بدي. سعودي طابوقه. صار استاذي، هاك استاذي، هاك ابويا هاك. الطيور على اشكالها تقع، ولك طابوقه مو ثلاثية، طابوقه. طابوقه هاك. لا لا يا ما شاء الله خلفه مضبوط. جيب خبط سعودي. صار استاذي. ذبها الجقاره، ذبها. اكو واحد يبني وجقاره بحلقة. غير الخلفات مو هالشكل. لا بس انت تاخذ صوره انت ذبها. ايه هاي من خاطرك. زين على صحتك. عاشت ايدك، عاشت ايدك، ما يراد له شاول. ايدك ما شاء الله. خط لازم يجي على الخط. طبعا. ها okay. هسه خلي اشيل. ها شوي خبط. عاشت ايدك، عاشت ايدك. لا ماكو شبنتو. عادي. ما هيك بنتو. لا هذا زين هسه. ها okay؟ okay. هسه خلي اعيده، شيله. ليش؟ مو ما اقدر اعلم بعد، انت ما تنوش. ها هم صدق. انت حدك لهنا. لهنا علي ياذب ليش بنتو؟ خلينا بهذا السالفة نعيده ونسقط، شو تقول؟ احسن. هاي سفل شو نرجع نخليه من جديد، يلا طيني. ذاك علينات ورطت، ما حد حط ليش بنتو بعد. المرضى بالي ركض. عاشت ايدك. حلو. ها ما بيك بنتو، ماكو بنتو. لا لا هيك ما بيك بنتو. ها شو يحركها؟ شوف شنو لا علي. جيب يابا، جيب اسمنت، جيب حمادش. وهذا الاسمنت زين. جيب عافية عافية. روح جيب لي طابوق. طابوق؟ تفضل استاذي. شو طابوق تريد؟ روح يابا روح. دلل. رايد شيء استاذي؟ اعطيني نص. نص نص. هاي ثلاثية. هاي ثلاثية استاذي. انت ليش تدخل بالشغل؟ هو منو الخلفان لو انت؟ لا انت. وليش معترض على النص؟ انت تعترض على النص ليش؟ شحال لو مو؟ جيب نص، جيب نص. صار يابا صار. نص نص. بس خف ايدك شوية. خف ايدي ليش وراك؟ دردر روح المحل. هاي شو احط لها؟ هسه المحل هم المحل، البايسكل وصلحته هنا بعد شكو؟ مو نعالك؟ خليهم هاي ما ترهم، شو احط لها؟ هاي عوفها طبعا. عوفها، مشكله قصة منها. هاي قصة منها شلون؟ يلا. يابا اريد اروح المحل. الله يساعدهم. هلا هلا ابو عضد، هلا ابو عضد، هلا ابو عضد، هلا ابو عضد. هلا ابو عضد. على كيفك على كيفك على كيفك. لا على كيفك. مشكلة هاي تصل هاي لان مو خوش طابوقه ابد الكيايه. هاي لا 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 هاي شوية اطول. شوف قلنا نحط لك شوية شغلات زينة، شوف حتى كسر ما نخلي بدعت ابو عضد. بشر شغله الهاشه ان شاء الله صارت. لا والله اختلفنا على السعر وتعاركت وياهم وفتحت واحد راسه بالساطور وفلتت. ليش فتحت راسه؟ بالساطور. حرامات حرامات. اقول ابو عضيد يعني لو صايرة شغله الهايشه شلون راح تجيبها؟ اقول لك ما صارت. تسمعني؟ نفرض صارت. تدري لو صايرة مال هايشه، عندي صاحبي عنده بيكر داتسون 79 وبحجرها عالي، يعني ترهم تجيب بيها هايشه، وعندي واحد يبيع حشيش اذا يفيدك حتى اوصيه. اشتغل حشيش. صح جيب. لا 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 العفو صارت عندي داشه. ولا يهمك ولا يهمك، جيب طابوق جيب طابوق يا ابوي، جيب طابوق ابوي. اقول لك خلفتنا. عيني لحظة ابوي. عيني شو سويت؟ شو الحايط؟ لا تشوفها عويج، شوفها شوفها والله شوفها شوفها. لا على بختك. شوفها تباوع عليه. هذا سويته بالهاي بالقبان. لا لا انت واقف تعال، انت ما واقف عدل. شوف هسه. ها ابو عضيد انت اليوم عينك مسوربه، اصلا الحايط عدل كلش عدل. بعدين وراه لبخ ما يبقى هيك، كل شيء يصلح باللبخ. زين شلون راح تطلع تروح لبيتكم؟ ليش اروح لبيتنا؟ برا ما اخلص اخذ يوميتي واروح لبيتنا. ليش ما؟ ومنين راح تطلع؟ قل لي وين راح تطلع؟ غير من الباب. وين الباب؟ وين الباب؟ فكرتوا بيها هاي؟ فكرتوا؟ ما شفت باب فاتت من يمك؟ ماكو باب. لك انت انا خلي خراعة خضرة غير تنبهني الباب. وين الباب؟ يلا انا خلفه لو انت الخلفة؟ هو انا الخلفة بس انت اختبرك عبالي تفتهم. لا لا افتهم. لا لا ما تفتهم، انت اختبرك اريدك شوف تنبهني على الباب، لو ما تنبهني فشلت بالاختبار سعودي. ابو عضد والشاهد ابو عضد، فشلنا ما فشل. ابو عضد اودعتك، احنا ندري ماكو باب بس اكو طريقه جديدة للباب عمي يريد يسويها. راح احط لك اياها بالسقف. بالسقف؟ ليش انا شنو مسوي محل لو دبابة؟ لا يا عمي لا سقف سقف شلون؟ لك لا لا ما سقف قديمة. لا شلون؟ عمي هسه طريقه جديدة، نجيب كسره طياريه نضرب الحائط ونخلي الباب. صح صح من كسره طياريه. ساعدني عبر الحائط نجيب الكسرة. الكسرة بكسره نقص الحائط ونسوي. عمي شنو هاي؟ شنو هاي؟ شنو الاشياء؟ اجاب الماء. وخر وخر. اجاب الخبزة. اجى المقاول، احنا ترى نشتغل عده. شنو ليش هذا بساطور طاب للمشروع؟ عمي شنو؟ شوية هيك شوية شوية. ابن استعلامات، ابن استعلامات على مود الاسلحة ما تطب. منو هذا؟ هذا المهندس المقيم. اي ابو عضد اسمه. اهلا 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 استاذ. اهلا استاذ. اقدم لك هذا شيء وياه طفر. ليش؟ يقرطف الظافره. يعني شنو file واقلام مو هو يتنكر حتى ماكو من يجي للموقع ما يحس. مو هو مستلم مو بس عمارتنا. ويا عمارات مستلم. اخي ابو عضد طبعا هذا المشروع بعماره كبيرة كلش، بمصعد يصعد ما ينزل. هذا لاول مرة بالعالم، يعني احنا راح ننفذ ان شاء الله بمشروعنا ابو عضد. واذا تريد شوف البناء، شوف شلونه. شلون البناء؟ شوف. ها؟ شلونه؟ شوف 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 هذا باع زين وهذا بناء. لا باع. ايش بيه؟ شوف بيه؟ طابوق. ايش بيه؟ طابوق احمر. احمر. نجيب لك اصفر نغشكم؟ هو على الطابوق؟ الاسمنت. ها اسود لو مو اسود؟ أسود. خبطي هذا خبطي. اصلا حاطين وياه مي. ها شوف شوف شنو؟ شوف الحشو ماله كشمش ولوز. شنو لك شنو الاسمنت؟ شنو خبطته خبطته غير خبطته. ابنك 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 ابنك. اخي ابو عضد اسفين. هسه حتى اربع حياطين سوينا لك بالغرفة، ودعتك انت الحياطين ما سوينا جواهن اساس على مود السرعة ما نريد ناخرك. شوفه شوفه منين تفوت؟ شوفه قول لي وين الباب؟ شنو باب؟ قول له وين الباب؟ صدق شلون تقمز العالم؟ هسه عوفك من الباب، هسه شغل ما عاجبك ليش هالغلط؟ قال انا على ابوكم لا ابو حتى جدس الحمندش. سميه؟ انت شلون تغلط؟ شاف هذا الطفل. لا تبكي لا تبكي، عمك موجود. اسمع نروح احنا. لا تعال وين تروح؟ اسمع. انا هنا مسؤول المشروع واني ابو المال وما اسمح لك تغلط، اكو مؤسسة ونروح نشتكي بيها. ليش شفتنا صغار؟ صغار؟ لا صغار شنو، انت كبير بوجودي. ايش رايد؟ احكي، روح اشتكي هسه، خلي يجي غيرك احنا نشتكي عليك. رايد رشوة مو؟ باب وما باب، يتحجج من الباب. يتحجج. حجج هاي حجج. ولا انا وليه؟ سبني مو؟ تعرف سعودي يخاف من الطباره. لا تخاف ابني، لا تخاف، انا ابو المشروع ابو المال، هذا ما له علاقة ولا ابنه، اني وابني هذا. اصلا البناء كلش قوي، كلش قوي البناء. طبعا قوي، اصلا حطيت ليمونه مال يزي قهر. طبعا بدل شيسيس بنتو انا حاط اثنين، 10 اذا يرفسوا ما يوقعوا. 10. هاي شنو؟ وش بناء؟ نبني. ما شاء الله ما شاء الله. شو هذا؟ شو شنو هاي؟ يمني. يا انت بعد ليش هذا؟ ليش؟ لك ايش سويت؟ شوف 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 طب شوف شغلك، شوف شغلك اليوم ما حد. لا انا ما لي علاقة، ما لي علاقة. لا حياتي يا شغل، خليني ارتاح شوي. ما صدقت لقاله شغل وطلع يشتغل. شنو؟ لا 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 وحياتك بدون راتب. انت سامعه وحده يعطوها اجازه سنة وبراتب؟ لا بعدين اغابك. يما يما ايش بيك؟ اياد اياد بس لا مفخخه، مفخخه. ابو عضد ابو عضد ايش بيه ابو عضد؟ ولا انا ابو عضد ولا انا ابو عضد. يا ابوي الحقني ابوك واخوك وابنك. بالطب العدلي ماتوا عدلين. احكي وش جاك ابو عضد؟ سويت مكسور ويا الرجال. يا يما اخذنا رهاين. رهاين؟ بس انا سعود نزلنا. وانت شلون طلعت؟ بعدين انطيته سعود رهينة. سعودي؟ وانا نزلت. وش قال سعودي؟ سعودي ما له حق يحكي، فقد الذاكرة.